الجيش الوطني الشعبي في السنوات الأخيرة يعرف طفرة مشهودة في عصرنة وتحديث قدرات قوام المعركة والاحترافية وتنمية وتأهيل العنصر البشري، وينفذ برنامج التحضير القتالي بصرامة تتخلله تمارين تكتيكية بالذخيرة الحية على مدار السنة وفي مختلف النواحي العسكرية. وأكدت مجلة الجيش في افتتاحية عددها الأخير أن اختبار الجاهزية العملياتية للقوات المسلحة في كل التمارين التي نفذت مؤخرا ليلا ونهارا وفي ظروف مشابهة للمعركة الحقيقية يؤكد التطور الكبير المحقق على كل الأصعدة والتنسيق الجيد بين مختلف الوحدات المشاركة وقدرتها على تنفيذ مختلف الأعمال القتالية بنجاح، بالإضافة إلى تحكم الأفراد الجيد في مختلف الأسلحة والمعدات الحديثة ذات التكنولوجيا العالية. وتمكن الجيش من تحقيق إنجازات نوعية في مجال مكافحة الإرهاب والجريمة المنظمة وحرب المخدرات التي تحيط بالجزائر من كل جانب، كميات هائلة من السموم يتم حجزها أسبوعيا، ما يعكس خطورة المخطط الذي يستهدف الجزائر وشبابها. وفي حرائق الغابات الأخيرة جسدت رابطة جيش مرة أخرى التلاحم والتضامن في المحنة وإعانة المواطنين الذين حاصرتهم النيران، حيث تم إخمادها في ظرف قياسي واستشهد 10 عسكريين وهم يقومون بواجبهم الوطني في تلك الكارثة. وعززت هذه الفاجعة التي خلفت 34 ضحية من مدنيين وعسكريين من قيم التآزر بين الجزائريين عبر هبة تضامنية وطنية وتعاطف واسع مع أسر الضحايا. وعلاوة على هذا تبرز أيضا مساهمة الجيش الوطني الشعبي في تطوير الاقتصاد الوطني من خلال استراتيجية مدروسة تسعى لتحقيق الاكتفاء الذاتي وتلبية حاجيات السوق الوطنية وتطوير القاعدة الصناعية للبلاد. وتاريخيا ينفرد الجيش الوطني الشعبي عن بقية جيوش العالم بكونه لم يتأسس بمرسوم، وهذا من بين العوامل التي تفسر الدلالات العميقة للبعد الوطني والامتداد الشعبي له، فهو وليد أعظم حركات التحرر في العالم، ثورة نوفمبر المجيدة.